السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم سلطان أو سلطان الجاني. اليوم نبي نلعب تصليح السيارة. طبعا الحلقة اللي طافت اللي هي الحلقة الثانية صلحنا الجزء الأمامي كامل، باقي الجزء الخلفي اللي هي الكفرات الخلفية وباقي يعني أشياء كثير، فنبي نطول شوي. بس كنت قاعد أركب أول شي فك أمها. أوكي طيب عرفت وش أسوي. أول شي أفك الجنط اللي يمسك البريك، بعدها أفك الفحمات، بعدها أفك الجنط، بعد ما أفك الجنط أفك أشتري 2. هذا عندي أتوقع إيه، بس هذا اوكي. علبة عادية كنا علبة قشطة، مو علبة قشطة يعني علبة ايوه هذه $10 يعني لو تحسبهم يمكن تطلع لي فوق 100,000. وين 100,000 بس والله كلفتني. لحظة خلنا نشوف عشان فيه اوكي. اتوقع اني اضطر اني لازم افك الجنط. اوكي لازم افك ذا. احو لله، ابى افك كل الاشياء ذي عشان افتك. لا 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 لا، اول شي نفك ذا. فكه ايه صح، لازم. مشكلة يا اخي مشكلة. وش ذا؟ يحول ذي $1 يعني تسوى $1 بس. نبي نفك قطع السيارة عشان نفتك. اول شي نفك كل هذا عشان نوصل هالقطعة الكلبة، اقسم بالله. احول والله اننا جايبين العيد. فك مدير. انا اتوقع ان هذه عندي القطعة، اتوقع. ايوه زين، ايوه نركب ذي ونركب هذا. اوكي حلوين. نركب ذا. اوكي هذا كيف ينفك يعني عشان قبل لا نبدأ بالضبط. اوكي فك. والله وضعنا لا ركبت اسوأ واحد بعد. اوكي لازم افك ذا وافك هذا كأنه مفتاح مدري وشو، انه زي مفتاح يعني عنده فتحتين، واحدة قدام واحدة ورا زي كذا. ايوه هذا هو، ايوه كذا. انا بس ابي اخلص اللي على اليسار. لحظة، يمين يسار. ايه بخلص على اليسار كله ثم نبدأ باليمين عشان افتك. خلنا نركب. خلاص خلصنا، بس باقي لنا الوضعية ذي. لا يا شيخ ما لها يبو يصبر. فك الله ياخذ ابليسك. فك يعني ممكن يعني تفك يعني لا اكسر مختك يعني. وش بالضبط؟ وش واخيرا لا بدري. خلينا نشوف بس اسمه
اس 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 به اس اس اس. ايوه هذا هو، نشتري منه كثير يعني. ايوه كذا عشان مثلا اذا جاتنا سيارة خربانة نصلحهم امه. اوكي هنا تقريبا يعني خلصنا، نقول خلصنا اصلا كله. ركب الهوب، مو الهوب اتوقع المدري. اوكي لازم اشتري شو اسمه دائما تحت اتوقع، ولا ار. هذا لا هذاك مسكر. ايوه هذا نشتري 4 عشان لو جاتنا كفرات ثانية ناخذهم كلهم. ها اوكي حلوين. اوكي خلاص قرب. يلا خلاص عمو خلاص. بالله قعدنا 6 دقايق على الكفرات الخلفية. هذه كيف فيل والله ما ادري وش يلا ندور. اف يبدأ بحرف الاف. اف اين الاف يا الهي؟ ايوه هذا هو. اوكي حلوين. لا يا ابوي ما نبي نفكه. اوكي ركبنا 1. بسم الله نبدأ بالثانيين. يلا يا ابوي فك. لا تكفى يرحم لي امك. لا ايوه زين، هذا زين كله خرابات. زين اني شاري بعد هوب ما ادري وشو، بس انه لي هذا هو. اصفر ولا ما الله ادري، اتوقع هذه. او في هنا واحد بس وينه؟ كاني شفته. ايوه هذا شكله اولي. وش ذا بعد يفعو؟ اقسم بالله يا اني صرفت عليها واجد، بس اتوقع انها بتصير قيمتها زينة لو ما جابت فوق 40. لكن تراب انا هذه يعني شاريها، ماني شاريها ماخذها مجانا يعني. الا وش كنت ابي اي تذكرت ما هو بذا. وين هو اصلا؟ يبوي وين اصلا؟ هو وش شكله؟ كأنه كاميرا، كأنه شيء. كأنه كاميرا زي كذا، بس انه كاميرا. هذا كفرات ولا وش؟ كأنه كاميرا مو هذا. ايوه هذا هو. نشتري منه 4 احتياط يعني، احتياط واجب. اقسم بالله يا انه. يلا هانت باقي شوي.
ايوه زين. ابي اشيل. لا تروحين لو سمحت. لا يا ابوي لا تفك ذا. بسم بالله يا اخي. يوه ايوه ابوي دي 3 حلقات كثير. بسم بالله يا اني اول كل يوم تنزل لك كم حلقة. يعني كل يوم تنزل حلقة فيعني اوكي نعطيه أسوأ واحد أمحن. هذا كيف أفكه؟ لا مو هذا ايه اوكي زين. انا افكه. يبوي انا ابي اللي تحت. اوكي كأنه انا اتوقع اني شريت زيه ولا لا والله انا اتوقع اني شريت زيه بس انه الاي ما هو البي. لان في اي اتوقع للامام وبي للخلف يعني. ايوه هذا هو بي. هذا بي هو احنا نبي بي. اوكي طبعا لا تنسون تعطونا الزر لايك والسبسكرايب المفضلة والكومنت. ولحظة قبل لا نخلص نبي نخلص بسرعة. عشان ايش؟ عشان نوريكم كيف نبيعه. بسرعة فك بسرعة. عندي هوب لا ما عندي هوب. من متى ما عندي هوب انا؟ يبوي بسرعة. هوب ما ادري وين الهوب. 2 نشتري 2 هنا. في هوب ثاني الزبدة هنا. لا تفك وحول الزبدة. لا تنسوا تعطونا زر اللايك والسبسكرايب من فضله والكومنت وتركوا مع المقطع. سلام.